السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا قاع بخير وقاع مهنيين. اليوم غادي نشارك معكم بعض المستلزمات كانوا خاصيني وناقصيني في المطبخ. كما نعرفوا كامل هاد المنظمات بزاف ملاح في المطبخ ويساعدونا بزاف بزاف. واول حاجة نبدو بها بسم الله على بركة الله، شريت هاد الكاسرونه او الطاوه، كل واحد كيفاش يقولها، ثقيلة بالبزاف وجاية متينة وصنع جزائري 100%. شوفوا الله يبارك، جاية متينة وثقيله، الحجم نتاعها جاي moyen، ما جاية كبيرة ما جاية صغيرة. عجبتني بزاف وكانت خاصتني ديتها. والسعر انا قال لي 125، خلاها لي 100,000 parce que ديت عليه كامل هاد المستلزمات. وزدت شريت هاد المرميطه الصغيرة كما راكم تلاحظوا، جاية بزاف شابه وهي تاني ثقيلة من نفس الماركة نتاع الطاوه made in Algeria. كلشي راهم يصنعوه في بلادنا الله يبارك، وجاية متينة بالبزاف وثقيله وعجبتني وكانت خاصتني لشهر رمضان المبارك، نستعملوا بها اللحم الحلو او اي حاجة نقدروا نطيبوها فيها. وشوفوا هاد la marque كيما فيها في هاد المرميطه كاين في الطاوه نفس الماركة، وجاية ثقيلة بزاف وشابه. السعر نتاعها 170. حوست على la poêle نفس الماركة ما تلاقيتش، لقيت كبيرة بزاف، انا كانت خاصتني صغيرة ولا moyen parce que العائلة نتاعي صغيرة. معليش المرة الجاية لا تصادفت بيها نشريها ان شاء الله. وشريت هاد القرعة الصغيرة شابه نتاع الخل ولا الزيت ولا زيت زيتون، كل واحد واش يحب يدير فيها. انا الكبيرة كانت عندي وزدت معاها هاد الصغيرة، خلصتها 10 mille. وشريت هاد ال support كان خاصني وجاي عملي بالبزاف، نحطها فوق ال potager باش كي نغسل المواعين نديرهم ينشفوا فيهم ومن بعد نستفهم هكذا باش ما يقعدليش المطبخ معمر. السعر نتاعه 20,000. وزدت شريت هاد المنظمات اللي جايين عمليين بزاف بزاف ونحتاجوهم في المطبخ او في الثلاجة او اي حاجة تقدري ديريها فيهم. شريت وحدة الكبيرة قاع دير 20,000، واللي عليها ال moyen دير 15 mille، وهادوك الصغار يديروا 10 mille 10 mille. شريت زوج. كيما نعرفوا الكوزينة قد ما تستعملي فيها المنظمات قد ما تكون نقية وشابة. وزدت شريت هاد ال étagères اللي عجبوني بزاف بزاف، الشكل نتاعهم شباب والبلاستيك نتاعهم جاي متين، فيهم هاد العفسة باش تحطي étagère على اختها كما راكم تلاحظوا، même فيهم زوج جراير باش تستعمليهم بكل سهولة. وهادو ملاح بزاف بزاف اللي ما عندهمش البلاكارات كيما انا، ال potager نتاعي ما فيش البلاكارات، ما عنديش les éléments وما عنديش البلاكارات، اما لي هادو يساعدوكم بزاف بزاف. تقدروا تستعملوا فيهم المواعين تاعكم، تقدروا تستعملوا فيهم الخضر، اي حاجة بغيتوا ديروها فيها تستعملوهم فيهم. والسعر نتاعهم 35,000 للوحدة، انا خلاهم لي 30 mille، مداك ديت عليه كامل هاد الصوالح او المستلزمات، نقص لي شوية في السومه. وشوفوا الله يبارك كي يجوا كي ديروا étage فوق étage، جايين عمليين بزاف بزاف، ننصحكم بيهم. وشريت هاد المنظم او ال étagère اللي كان خاصني تاني بزاف بزاف، كنت نحوس عليه، هذا وين صبت la couleur اللي حبيتها. جاي 3 étages، جاي بزاف شباب وعملي وتقدري ديريه في اي بلاصة، ما ياخذلكش كامل البلاصة. جاي صغير وجاي الشكل نتاعه شباب شباب. انا اختاريت هاد la couleur في ال gris، جاية شابه وكنت نحوس عليها. السعر نتاعه 70,000. وكنت نشريت هاد les boîtes يديروا 3 ب15 mille، تاني نحتاجوهم في شهر رمضان المبارك. انا وحده كنت استعملتها وخليت هادو زوج. كانوا هادو هما مشترياتي، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. شريتهم كامل مع عين الصفراء. ولا عجبتكم la vidéo نتاع اليوم ديروا لي اشتراك وخلوا لي like شابه.